السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كنا بدينا في الفيديو السابق في التمرين الأول. إذا درنا الستة الأولين. إذا دابا غندوزو العمليات اللي مازال لينا. إذا على بركة الله غنبداو ب لا فونكسيون السابعة. إذا عندي كوس اف لي إكس إيكالا cos x cos de x à la puissance 3 moins 1 sur sinus au carré de x. وعندي f les 0 égale à moins 3 sur 2. إذا هنا عندنا x différent de 0. x 0 اللي غنتيديو فيها x 0 غنجي فيها لا كونتينيتي هي 0. إذا pour étudier d'abord la continuité en 0, on calcule limite de f de x lorsque x tend vers 0. إذا égale limite ديال cos x à la puissance 3 moins 1 sur sinus au carré de x lorsque x tend vers 0. كما لاحظتوا في التمرين راه كنركز على لي ليميت تريغونومتريك. دابا التلاميذ بزاف كيمشيو دابا لي ليميت العاديين. دابا انا كنحاول دابا يجي اون جينيرال منها تبريباري الكونكور، منها تخدم كاع لي كان يمكن عندك. حين في التمرين تقدر تحط لك ليميت تريغونومتريك ما تعرفش من جهه. دونك ايكال الا عوضنا اول حاجه مباشره، إذا عوضنا مباشرة بزيرو، كوس زيرو هي واحد، واحد أس 3 هي واحد، واحد ناقص واحد زيرو، كوس زيرو تاني هي زيرو، سين زيرو هي زيرو. إذا عطينا زيرو ولا زيرو فون أنديتيرميني. إذا خاصني فقط، إذا دابا هنايا خاصك تخدم إما تفاكتوريزي. دابا هنايا كتقول خاصني فقط بإكس موان زيرو هي، ولكن في الليميت تريغونومتري عندك خاصني نخدم بلي كالي عندك كوس من اللي فيها الكوس خاصك واحد ناقص كوس اكس على اكس وكاري تو كاري عطاك واحد على جوج، وديال سينوس اكس على اكس عطاك واحد لوغ اكس طون فيغ زيرو، وديال ليميت ديال طونجونت اكس على اكس لوغ اكس طون فيغ زيرو عطاك واحد. دابا هنايا خاصني ندير كوس موان كوس اكس موان زيرو او واحد ناقص كوس اكس. دابا اش كتلاحظ هادي ايدونتي روماركابل. هادي نذكر بها هنايا ايدونتيتي روماركابل. عندنا à la puissance 3 moins b à la puissance 3 شنو كتساوي؟ هي a moins b فاكتور ديال a carré plus ab plus b carré. هذه ايدونتيتي روماركابل. اذا هي اللي عندنا واحد هو واحد أس 3. اذا فاكتوريزا مباشره. اذا من الفاكتوريزا شاطين هنايا ايكال ليميت ديال كوس اكس ديال كوس اكس موان 1 فاكتور ديال كوس او كاري اكس ياك زائد كوس اكس في واحد اللي هي كوس اكس زائد واحد او كاري اللي هي واحد على شحال على السينيس او كاري اكس لوسو اكس طون فيغ زيرو. دابا لي ليميت اللي كنعرفو شنو هما؟ واحد ناقص كوس اكس على اكس كاري. دابا هنايا واش غنديرو؟ ايكال ليميت. دابا هنا هادو كوس اكس ناقص واحد. اش غندير لها؟ نقدر نخليها بحال هكا كوس اكس ناقص واحد على شحال خاصني نقسم على شحال؟ خاصني نقسم على اكس وكاري. اذا بما انني قسمت على اكس وكاري فاش غنصني نضرب؟ غنضرب في اكس كاري على اش بقى لينا هنا السينيس او كاري اكس. متفقين؟ اذا قسمت على اكس كاري وضربت في اكس كاري اش بقى لي؟ بقات لي هذه. اذا فوا كوس او كاري اكس كملوا هنايا هي زائد كوس اكس زائد واحد لوسكو اكس طون فيغ زيرو. دونك الليميت اللي كنعرف انا شنو هي ديال كوسينيس كان واحد ناقص كوس اكس على اكس كاري. دونك غنضرب في الناقص وغنقلب هادو ايكال نعمل بموان 1 ليميت اكس طون فيغ زيرو غنعمل بواحد موان 1. اذا ما نعمل موان 1 تولي عندي واحد ناقص كوس اكس، واحد ناقص كوس اكس على اكس وكاري فوا هاد اكس كاري على سينيس اكس كاري هي اكس على سينيس دو اكس تو او كاري فوا
كوس او كاري اكس زائد كوس اكس زائد واحد. دونك الليميت دابا ديال هادي هي واحد على جوج. دونك هاد الموا غتبقى لينا الليميت ديال هادي واحد على جوج. هاي بلا ما ندير لها افكار، ها نتوما تعرفوا راسكم. هادي الليميت ديالها واحد على جوج لوغ اكس طون فيغ زيرو. والسينوس اكس على اكس حتى هي واحد، ولا درنا الانفيرس غتبقى نفسها فوا ان فوا. اذا كوس زيرو هي واحد، واحد زائد واحد زائد واحد، واحد زائد واحد زائد واحد ثلاثة، ثلاثة في واحد ثلاثة، في موان زا هي موان 3 سيغ دو. و موان 3 سيغ دو كما كتلاحظوا انها كتساوي اف لا زيرو. دونك ايكال اف لا زيرو. متفقين؟ الوغ اف كونتينيو اون زيرو. هانتوما كار لي ليميت لي هنا ليميت دو واحد ناقص كوس اكس على اكس كاري بلاصو اكس طون فيغ زيرو كتساوي واحد على جوج. والليميت ديال اكس على سينوس اكس لوغ اكس طون فيغ زيرو بحال سينوس اكس على اكس بحال اكس على سينوس اكس، نفس الريزلت واحد حيت واحد على واحد هي واحد. وهنا كوس زيرو على واحد كوس زيرو واحد، واحد زائد واحد زائد واحد ثلاثة. متفقين؟ ندوزو ان اوتر ليميت. إذا بالنسبة للفونكسيون الثامنة، إذا اف لي اكس إيكال طونجونت أو كاري ديال اكس موان بي سيغ 3 سور دو كوس اكس ناقص بي على 3 موان 2 سي اكس ديفيرون دو بي على 3. و اف لي بي على 3 كتساوي موان 1 سور 4. دابا étudier la continuité en P sur 3. Donc on calcule automatiquement limite de f de x lorsque x tend vers P sur 3. Donc égal limite x tend vers P de 3 ديال tangente au carré ديال x moins P de 3 على 2 cos x moins P de 3 moins 2. نقدر ندير شونجمون دو فاريابل، نقدر نخدم مباشرة. دابا نعوض اكس موان بي على 3 بي على 3 موان بي على 3 زيرو. طونجون ديال زيرو زيرو، كوز ديال زيرو واحد، جوج هي جوج في واحد هي جوج، جوج ناقص جوج زيرو، زيرو لا زيرو. اذا خاصني نخدم بالقواعد اللي عندي. اذا عندي طونجون او كاري مثلا ديال ا اكس على ا اكس. متفقين؟ اذا اش غندير؟ نقدر ندير جوج شونجمون فاريابل. بغيت ندير شونجمون فاريابل اون بوز تي ايكالا بي ناقص اكس ناقص بي على 3. اذا ايكيفال اوتوماتيكمون هاد اكس غيساوي الا احتاجيتها غيساوي تي زائد بي على 3. اذا كون هنايا اكس طون فيغ بي على 3. اذا كانت اكس طون فيغ بي على 3 اذا تي لاش غطون فيغ كوا بي على 3 ناقص بي على 3 هي زيرو. دونك تي طون فيغ زيرو. دونك الليميت ديال اف لي اكس لوسكو اكس طون فيغ بي على 3 شاتولي عندنا هي ايكال ليميت ديالاش. اذا اكس غتولي مع اكس نحيدو تولي عندي تي طون فيغ زيرو، تولي عندي هنا طونجونت او كاري ديالاش. اذا اكس ناقص بي على 3 قلنا هي ولات هي تي على 2 كوس. اذا بي اكس ناقص بي على 3 هي تي ناقص جوج. دونك ايكال ليميت تي طون فيغ زيرو. هنا عندي طونجونت او كاري ديال تي. اذا خاصني نقسمها على تي او كاري، حنا عندي تي هنايا وعندي كاري هنا. اذا تي كاري فوا بما انني قسمت على تي كاري غنضرب في تي كاري سور 2 كوس تي موان 2. يعني نفارطوغوزي هنايا بواحد موان 2 هنايا. دونك ايكال ليميت تي طون فيغ زيرو ديال طونجونت او كاري تي. نقدر ندير طونجونت تي على تي تو كاري هنايا، طونجونت تي على تي
تو او كاري فوا اذا عطينا هنا شاطئ عطينا تي كاري على واحد موان 2 فاكتور. اذا ما نفاكتوريزيو موان 2 بقى موان كوس تي بلس 1 غنصبق 1 هي الاولى تولى 1 موان كوس دو تي. اذا ايكال ليميت هاد 1 سور موان 2 خرج على برا ها هي موان 1 دومي متفقين فوا طونجون تي على تي تو كاري. وهذه نقدر ندير لها واحد الحقيقيه تولي تبقى تي كاري على 1 موان كوس دو تي. غير شنو نعرف 1 موان كوس دو تي على تي كاري. دونك لانفيرس ديالها دابا بما الليميت كتساوي 1 على 2 لانفيرس ديالها هو 2. نقدر نبينها كاع ندير لها هي 1 على هاد موان هاد 1 سور موان 2 خرج على برا ها هي هنا. اذا غندير لانفيرس 1 سور 1 موان كوس دو تي على تي كاري متفقين. دونك اللي مش غتساوي موان 1 دومي هادي بقات فوا الليميت ديالي هي 1 دونك 1 او كاري. انا المهم حتى غاديرو كار غادير علاش الليميت ديالي كتساوي 1 والليميت ديالي كتساوي 1 على 2 فوا 1 سور وهاد الليميت ديال هادي هي 1 على 2 متفقين. دونك ايكال اذا اش غتساوي لينا دابا الليميت هنايا. اذا عطينا موان 1 دومي فوا 1 ولا انفيرس ديال 1 دومي هو 2 2 مشات مع 2 بقات لينا موان 1. وانا عندي هنايا موان 1 سور 4 الوغ في هاد الحالة اف ني با علاش ديفيرون هي ديفيرون دو اف لي بي على 3 الوغ اف ني با كونتينيو اون بي على 3. اذا العملية الثامنة غناخدو اف لي اكس ايكال اكس موان راسين اكس على اكس موان 1 اكس انفيريور اكس ا 1 و اف لي اكس ايكال لا راسين ديال اكس موان 1 على اكس موان 1 سي اكس سوبيريور اكس ا 1 و اف لي 1 ايكال 1 demi. Donc on étudie d'abord la continuité en 1. Donc غنشوفو à gauche de 1 ou à droite de 1. إذا بالنسبة la continuité à gauche en 1. Donc limite de f de x lorsque x tend vers 1 moins égale limite f de x liée x moins racine x là x moins 1 lorsque x tend vers 1 moins. Donc là عوضنا مباشرة 1 moins 1 0 1 moins 1 0 donc 0 على 0 donc خاصنا فاكتوريزيو x moins 1 هنا عندنا x moins 1 هنا ما عندناش إذا غنضربو فاش في كونجوغي donc égal limite x moins racine x facteur ديال x plus racine x هو الكونجوغي ديالها على x moins 1 facteur ديال x plus racine x lorsque x tend vers 1 moins. متفقين؟ donc égal limite إذا عندنا هنا يعطينا x كاري موان راسين x كاري ها هي x على x moins 1 facteur ديال x plus la racine x lorsque x tend vers 1 moins. donc égal limite x tend vers 1 moins. إذا نفاكتوريزي هنايا x moins 1 نقدر نفاكتوريزي x مباشرة. كاين اللي كيقول أن بروبليم ديال دوزيام دوغري اش غيدير مثلا خاص يفاكتوريزي ب x moins 1 غيدير x moins 1 مباشرة وغيدير فاكتور اش خاصو يدير ديك العدد اللي فيه الكاري x كاري على x هي x والعدد اللي ما فيهش الاكس بوحدو ما كاينش هنايا اذا بليس زيرو اذا زيرو على موان 1 هي زيرو اذا بليس زيرو ولا موان زيرو ولا بحال على x moins 1 فاكتور ديال x plus لا راسين x. إذا سامبليفيكاسيون تيبقى عندنا إيكال ليميت x tend vers 1 moins ديال x على x plus راسين x. إذا في هذه الحالة عوضنا ب 1 1 هنايا عطانا 1 وهنايا 1 plus 1 هي 2 و 1 دومي راه هي f لي 1 إيكال f لي 1. ألوغ في هذه الحالة f continue à gauche en 1. دابا غنشوفو لا كونتينيو دو اف بالنسبة à droite en 1. دابا هادي بالنسبة لا كونتينيويتي à gauche.
بالنسبة la continuité à droite de 1. إذا limite la continuité de f à droite en 1. نحسبوا limite de f les x lorsque x tend vers 1 plus, donc égal limite de racine x moins 1 على x moins 1 lorsque x tend vers 1 plus. Donc là عوضنا مباشرة 1 moins 1 0 1 moins 1 0, donc خاصنا نضربو في conjugué هو le même racine, donc égal quoi, égal limite x tend vers 1 plus إذا ندير racine x moins 1 fois racine x moins 1 على x moins 1 fois racine x moins 1. Donc racine x moins 1 fois racine x moins 1 هي x moins 1, حيت racine x moins 1 وقارة هي x moins 1. x moins 1 تسامبليفا مع x moins 1. شنو يبقى عندنا égal limite x tend vers 1 plus ديال ديال 1 sur racine x moins 1. donc عوضنا 1 sur 0. 1 moins 1 هي 0. حندير 0 plus بوزيتيف حيت راسين باينه بوزيتيف. donc 1 sur 0 plus هي ديما كنقول لك ان نومبر ديفيرون دو 0 لا 0 كتعطي لانفيني plus ولا moins plus على 0 plus اذا هي plus, donc plus l'infini. alors automatiquement on n'est pas continu. alors f n'est pas continu à droite en 1. إذا بما أننا لقينا continu à gauche ولكن ما لقيناش n'est pas continu à droite en 1. d'après 1 et 2, f n'est pas continu en 1. n'est pas continu en 1. تفقين؟ إذا بالنسبة لا فونكسيون الموالية إذا f de x égale à x au carré plus la valeur absolue de x على x و f de 0 égale à 1 x différent de 0. إذا on étudie la continuité en 0. donc كتشوفوا بما أن la valeur absolue de x ou en 0 غنشوفوا la continuité à gauche ou à droite. إذا la continuité de f à droite en 0. donc automatiquement on calcule quoi? إذا on calcule limite de f de x lorsque x tend vers 0 plus, donc égal limite x tend vers 0 plus f de x هي x au carré plus la valeur absolue de x على x. متفقين؟ دونك عوضنا دابا هنايا اش عندنا لا فالور ابسولو دو اكس بما ان اكس بوزيتيف على ادروات دو زيرو دونك نحيدو لا فالور ابسولو عندنا ليميت اكس طون فيغ زيرو بلس ديال اش ديال اكس او كاري بلس اكس على اكس. دونك سامبليفيكاسيون اذا لا سامبليفينا اكس مع اكس كنشوف هنا يقول لك بقات عندنا زيرو راه غلط بقات عندنا 1 اذا ايكال ليميت اكس طون فيغ 0 بلس ديال اكس او كاري بلس 1. دونك لا عوضنا بزيرو كتعطينا 0 بلس 1 هي 1 دونك ايكال اف لي زيرو. الوغ في هاد الحالة اف كونتينيو اون ادروات اون زيرو. دابا بالنسبة لا كونتينيويتي دابا ا غوش اون زيرو. إذا لا continuité de f à gauche en 0. On calcule d'abord la limite de f de x lorsque x tend vers 0 moins. Donc égal limite f de x là x au carré plus la valeur absolue de x à x lorsque x tend vers 0 moins. Donc بما أن x négatif donc la valeur absolue de x تساوي moins x. Donc, égal limite x tend vers 0 moins,
ديال اكس كاري بما ان قلنا اكس نيجاتيف لا فالور ابسولو اكس تساوي موان اكس دونك عطينا بليس هاهي موان اكس على اكس دونك سامبليفيكاسيون ايكال ليميت اكس طون فيغ 0 موان ديال اكس كاري موان 1 حيت سامبليفي اكس ما بقاتنا 1 مع الموان هي موان 1 دونك 0 موان 1 هي موان 1 هنايا ديفيرون هاهي ديفيرون دو اف لي 0 alors f n'est pas continu à gauche en 0. Et d'après A, il y a 1, A, il y a 2. D'après 1 et 2, on conclut que f n'est pas continu en 0. متفقين؟ إذا بالنسبة للفونكسيون 11 إذا f ل x égale x moins la racine ديال x plus 2 sur x moins 2 si x supérieur sur x à 2 وعندنا f ل 2 égale à 3 sur 4 وعندنا f ل x égale à sinus ديال P على جوج x sur x moins 2 c'est x inférieur sur x à 2. Et d'abord on étudie la continuité de f à droite en 2. Et la continuité de f à droite en 2. Donc on calcule limite de f les x lorsque x tend vers 2 plus. Donc égal limite f les x نعوضوا f les x اللي هي اللي définit à droite de 2 هي la fonction إذا x moins racine x plus 2 على x moins 2 lorsque x tend vers 2 plus. Donc égal نعوضنا 2 moins 2 0 هنايا racine 2 plus 2 هي racine 4 هي 2 2 moins 2 0 donc 0 على 0 donc نضربو فاش في conjugué pour éviter la forme indéterminée. Donc x moins racine x plus 2 facteur ديال x plus racine x plus 2 sur x moins 2 facteur ديال x plus racine de x plus 2. Donc égal limite x tend vers 2 plus donc عطينا هنا x au carré moins x plus 1 racine de x plus 1 au carré هي x racine de x plus 2 au carré donc هي x plus 2 donc عطينا moins x moins في plus 2 هي moins 2 sur x moins 2 facteur ديال x plus racine ديال x plus 2. donc là عوضنا 2 moins 2 هنا automatiquement 0 هنايا 2 au carré هي 4 moins 2 هي 2 2 moins 2 0 donc automatiquement 0 على 0 خاصنا نفاكتوريزي في x moins 2 donc x moins 2 عندك هنا بقات لي غير تفاكتوريزي غير هنا بما ان بولين دو دوزيام دوغري راه مباشرة donc égal limite ديالاش x tend vers 2 plus إذا ديال x moins 2 facteur إذا x au carré قسم على x هي x moins 2 قسم على moins 2 هي plus 1 حيت moins على moins هي plus على x moins 2 facteur ديال x plus racine ديالاش ديال x plus 2 donc simplification إذا شحال بقى عندنا égal limite x tend vers 2 plus إذا بقى عندنا هنا x plus 1 على x plus racine x plus 2 donc là عوضنا 2 plus 1 هي 3 على هنا هي 2 plus racine 2 plus 2 4 racine 4 هي 2 donc هي 3 sur 4 كما كتلاحظوا أنها كتساوي f les 2 donc f continue H à droite en 2. إذا غنمشي دابا la continuité de f à gauche en 2. إذا غنمشي هاد الشيء إذا la continuité de f à gauche en 2. إذا on calcule limite de f les x
lorsque x tend vers 2 mois. Donc égal limite f de x عندنا هي السينوس ديال بي على جوج x على x moins 2 lorsque x tend vers 2 mois. إذا لا عوضنا هنايا اش تعطينا بي على جوج فوا 2 إذا 2 مشات مع 2 بقات لنا بي السينوس ديال بي هو 0 إذا بقات لنا 0 هنايا و 2 موان 2 0 دونك عطانا 0 على 0. إذا في هاد الحالة فورم انديتيرميني. ودابا الحالة اللي عندي السينوس ديال اكس على اكس على اكس لوصو اكس طون فيغ 0 ولكن هنايا عندي اكس طون فيغ عدد. إذا باش طيح اكس طون فيغ 0 غندير شونجمون فاريابل. إذا اون بوز غنرجع هاد الحالة كاملة تي إيكال هاد العدد. متفقين؟ إذا إيكيفالون أن إكس غيساوي إكس هو تي بلس 2. متفقين؟ دابا إكس تي إكس موان 2 كتساوي تي وبقى لنا إكس غيساوي هو تي بلس 2 بدالة دابا إكس بدالة تي. دابا كون دابا إكس طون فيغ شحال 2 موان ياك إكس طون فيغ 2 موان. ألوغ إلا كانت إكس طون فيغ 2 موان إلا عوضتينا ب 2 موان 2 شحال 0 دونك تي طون فيغ كوا طون فيغ 0 واش نيجاتيف ولا بوزيتيف اوتوماتيكمون نيجاتيف حيت إكس طون فيغ 2 موان أن إكس صغر من 2 إيكيفالون أن إكس موان 2 غيكون نيجاتيف دونك هنايا تي طون فيغ 0 موان. دونك الليميت تولي عندنا الليميت ديال اف لي اكس لوسكو اكس طون فيغ 2 موان تولي هي ايكال الليميت ديالاش هنا عندنا ولا كانت اكس طون فيغ 2 موان تي طون فيغ 0 موان دونك تي طون فيغ 0 موان ديالاش ديال السينوس بي على جوج اكس يحيد غيتعوض باش غيتعوض بتي بلس 2 على شحال و اكس موان 2 راه هي تي. ها هو شونجمون فاريابل ديالنا غنكملو دابا على هاد العملية دابا هذا كيتسمى الميثود كالكول ليميت باغ شونجمون فاريابل. متفقين؟ دونك ايكال ليميت تي طون فيغ 0 موان دونك نشرو هنايا تولي عندنا السينوس ديالاش ديال بي على جوج تي بلوس بي على جوج في جوج هي بي حيت جوج خصها مع جوج بقى عندنا بي على تي. ونا كنعرف ان السينوس ديال واحد اكس زائد بي ولا بي زائد اكس بي زائد اكس اش كيساوي هو موان سينوس دو اكس وهنا عندنا السينوس ديالنا ديال بي زائد واحد اكس اذا عطينا موان سينوس ديال اكس دونك عطينا ايكال ليميت تي طون فيغ 0 موان تولي عندنا موان سينوس دابا بي زائد هذاك كامل غنسميه اكس. متفقين؟ اذا السينوس ديال بي زائد اكس هو موان سينوس اكس دونك هاد بي غتمشي والموان تخرج على برا وبقى لنا غير هذا بي على جوج تي على تي. هو انا غنطيح في الحاله اللي كنبغي انايا اكس سينوس اكس دونك ايكال ليميت تي طون فيغ 0 موان. اذا خاصني واحد بي على جوج غنقسم على بي على جوج غنضرب في بي على جوج تولي عندي موان بي على جوج غنضرب فيها الموان بقات عندي غنضرب في بي على جوج هنا. اذا بما انا ضربت في بي على جوج غنقسم على بي على جوج ها هي بي على جوج تي بقات عندي هنايا السينوس دو بي على جوج تي. اذا السينوس اكس على اكس لوصو اكس طون فيغ 0 غنقسم واحد دونك شنو يبقى لينا هنايا يبقى لينا موان بي على جوج فوا 1 هي موان بي على جوج وموان بي على جوج ما كتساويش اف لي جوج ديفيرون دو اف لي جوج. هاهي كار ليميت دو سينوس بي على جوج تي على بي على جوج تي نفس الحاله هنا وهنا لوسكو تي طون فيغ 0 هذا كيمشي ل 0 وهذا كيمشي ل 0 ايكالا 1. متفقين؟ دونك في هاد الحاله دونك اف ني با continue à gauche en 2. إذن بما أن ça n'est pas continu à gauche en 1 alors automatiquement f n'est pas continu en 2. متفقين؟ إذن التمرين الأول سالينا إلى التمرين المقبل إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.